متابعينا الأعزاء، مرحبا بكم هذا اليوم على قناتنا قناة الشعب، قناة تيليجرام. هنالك بعض التوقعات المجانية وأيضا أرباح المجموعات، كل من المجموعتين الأولى على التليجرام والواتساب، ربح مضمون كل يوم. الإخوان، بالنسبة للدراري ديال قناة اليوتيوب، فبالنسبة لليوتيوب الإخوان ما كنبارطاجيش لكم عفوا توقعات مجانية. راه نخلي لكم الرابط ديال هاد القناة هادي، قناة ديال تيليجرام، دخلوا ليها الا بغيتي تلعب مباراة منفردة. راه ما كنعطيش هنا جوج المباريات مشروكين ولا ثلاثة، كنعطي وحدة وكدوز تقريبا ساعة ولا ساعتين كنعطيهم وحدة أخرى، يعني كل كنبقاو غاديين. الا بغيتي تلعب les tickets مضمونة تبع هاد الفيديو هذا وغتشوف les tickets كيفاش غتاخدها وكيفاش تلعبها. اذا مرحبا بكم. بالنسبة للمباريات المجانية لهذا اليوم، ف بارطاجينا لهم مباراة بشكتاش، تسجيل هدفان أو أكثر في هذه المباراة. إذن كما تشاهدون النتيجة مربحة بتسجيل هدفان أو أكثر، لكن أيضا لعبت بتسجيل كلا الفريقان هدف، ناجحة ومضمونة. إخواني، شاركنا معهم أيضا مباراة بورتو البرتغالي فوز، لكن بالنسبة لهذه المباراة فقد أجلت بسبب الضباب الكثيف في المباراة. من قبل ما نكمل لكم الفيديو الإخوان، غنخلي لكم الرابط ديال تطبيق لاين بيت، تطبيق ديال لاين بيت غنخلي لكم الرابط ديالو، وحملوه وتسجلوا به. ما تنساش على انك تسجل ب code promo روكي 99، روكي 99. هي هذه. وأحسن حاجة، أول إيداع عندك راه عندك 1127 درهم، يعني بونيس تلعب بها. إلا كنتي كتشحن بالدولار راه غادي يعطوك 150 دولار. أنا ما كندويش على البونيس، البونيس كيبقى يجيك، كتبقى تجيك هدية إلا تسجلتي بهذا ال code promo، كتبقى تجيك هدية كل يوم اثنين والجمعة. أنا ما كيهمنيش هاد الهدايا وما كيهمنيش البونيس، اللي كيهمني هو انك انت ملي تيليشارجي هاد التطبيق تكون كتربح منه. وإلا بغيتي تكون كتربح منه عندي لك دخول مجاني لقناة تيليجرام، ماشي قناة تيليجرام عفوا، ماشي هذه اللي كنصور لكم منها، انما مجموعة تيليجرام VIP روكي 99. وشوف اي واحد غادي يحمل التطبيق ويتسجل ب code promo روكي، يتشحن الحساب ديالو، يتواصل معايا ويصور ليا ال ID ديالو، وغادي ندخلو مباشرة، ما عمرو يخلص شي شهر، غيبقى فيها مدى الحياة حتى لواحد الوقت تقريبا نقدروا نعتزلوا او لا ربما. المهم انا اللي بنوضح لكم من هادشي كامل تاكلات لي عفوا، هي ما غتخلصش لا شهر ولا شهرين. المهم ما نطولوش عليكم في هذا الفيديو هذا، ماشي في الفيديو انما في هذيك الصفحه ديال تطبيق لاين بيت. شاركنا معهم ايضا مباراه مجانيه تسجيل 3 اهداف او اكثر كما تشاهدون، ونتيجه مربحه. اخواني هنا غنوقفوا عند مجموعه VIP، مجموعه الواتساب. كيف ما كتشوفوا هاد المجموعه فيها اشتراك شهري. هاد المجموعه هي اللي كنا déjà كنلعبوا فيها الوراق ديال كوتي سبورت وكنت كنبارطاجيها لكم. احنا دابا دخلنا العالم ديال لاين بيت، يعني كنلعبوا اونلاين، واحسن تطبيق كنصحكم به الصراحه هو تطبيق لاين بيت. راه نخلي لكم الرابط ديالو، وما تنساش على انك تسجل بروكي 99. كيف ما كتشوفوا معايا هنا بارطاجيت الاخوان مباراه او مباراتين، اولهم تسجيل 3 اهداف او اكثر اللي déjà بارطاجيتها في القناه بالمجان، والثانيه فوز ريال مدريد. اذا les tickets ديالنا الاخوانيه هذه كيف ما كتشوفوا المباراتان ناجحتان، دخلنا فلوسهم وزدنا فلوس الارباح. اذا هنيئا لنا وهنيئا لكل المشتركين على مجموعتنا مجموعه الواتساب. بالنسبه للاشتراك في هذه المجموعه هذه، خذ هذه النمره هذه وتواصل معي عبر الواتساب للاشتراك شهري. الاشتراك كنسطروا عليها شهري. بغيتي تدخل بالمجان راه كاينه مجموعة ديال تيليجرام، حمل تطبيق لاين بيت وتسجل بروكي 99 وندخلك معنا بالمجان. اذا غنخليكم مع قنبلة اليوم، قنبلة السهرة، غنخليكم معها. انا كيبان لي من الاحسن ندخل التطبيق ونصورها لكم اللي هي هذه. السلام عليكم. ticket غادي ندخل للتطبيق وغنصورها لكم. شوف هذا الفيديو هذا من الاحسن ليا نصورو لكم من داخل ticket الاخوان كيف ما كتشوفوا. OK، اذا اخواني هذه هي الصفحة الرسمية ديالي او التطبيق ديالي من كنلعب انا، باش تكون واحد الحاجة كيف ما كنقولوا تكون شوية واضحة وباينه. هذه هي les tickets اللي بارطاجيت اللي مصور لكم، هي مازال عندي، اللي فيها ريال مدريد فوز وفيها تسجيل 3 اهداف او اكثر كيف ما كتشوفوا معايا. وهذه الاخوان هي les tickets اللي قلت لكم قنبلة اليوم. ها هي فين هي la mise ديالها، راه 5000 درهم، عطاتنا 29 و 326 درهم. اذا مبروك علينا، مبروك على الناس اللي كتثق فينا حتى هي. هادشي اللي كاين بالنسبة للمباريات الاخوان كيف ما كتشوفوا. اولهم تسجيل او عفوا فوز احد الفريقين بين نيس ورين، فوز ريال مدريد في الشوط الثاني، هنا فوز ريال مدريد في الشوط الثاني. بالنسبة للمباراة الثانية كلا الفريقان يسجل هدف، يعني جول ناجحة. وآخرهما الإخوان تسجيل 3 أهداف أو أكثر plus 2.5. إذا les tickets كيف ما كتشوفوا، وهادشي كامل كنبارطاجيه ليكم باش تكون بيناتنا واحد الثقة ومصداقية. هادشي اللي كاين. بغيتي تدخل المجموعة ديال تيليجرام VIP، حمل تطبيق لاين بيت، نخلي لك الرابط ديالو صندوق الوصف، تسجل ب code promo روكي 99، حمل عفوا شحن الحساب ديالك وتواصل معايا في الخاص، غندخلك مباشرة. بغيتي تدخل المجموعة ديال الواتساب، مجموعة الواتساب كنبارطاجيو فيها ticket ولا جوج كل نهار. بغيتي تدخل تواصل معايا عبر الواتساب، الاشتراك فيها شهري. ما نطولش عليكم، السلام عليكم.